السلام عليكم. الهدف الأسمى من برامج الوعي المالي هي أن تحافظ على كرامة الإنسان، أن يعيش بكرامة في هذه الدنيا. أقصر طريق للوصول إلى الكرامة هو أن يكون الإنسان مستقلاً مالياً. كلنا بلا شك نسعى لتحقيق الاستقلال المالي، لكن عندنا شيء مؤخرنا، هو أنه عندنا سؤال لكننا لا نملك الإجابة عليه. من وين نبدأ؟ من أين نبدأ حتى نصل إلى الاستقلال المالي؟ هذه الحلقة ستجيب عن هذا السؤال. شوفوا معي هذا المنظر. الحنفية جالسة تسكب كمية من الماء، وهذا الإناء فيه عدد من الثقوب في الأسفل يتهرب منها كمية قليلة من الماء. مضت ساعات كثيرة والحنفية تسكب ماء وهذا الإناء لم يمتلئ بالماء. لو سألتكم سؤال، كم من الوقت نحتاج حتى يمتلئ الإناء بالماء؟ أكيد حتسألوني، هتقولوا لي طب كم كمية الماء اللي جالسة تنزل من الحنفية وكم كمية الماء اللي قاعدة تخرج من الثقوب في الإناء؟ هذا المثال الحنفية والإناء هو تقريب لواقع ميزانية الأفراد. كل واحد فينا ترى عنده حنفية وعنده إناء وعنده في الإناء ثقوب. الحنفية تمثل الإيرادات، كمية الأموال اللي قاعدة تيجي للإنسان، والثقوب اللي في الإناء تمثل المصروفات، وين قاعدة تروح الفلوس، والإناء هي كمية المال اللي تمتلكه في هذه اللحظة. نرجع للسؤال الأول الأهم اللي هو من وين نبدأ حتى نحقق الاستقلال المالي؟ تبدأ أن تدرك ميزانيتك، إيراداتك ومصروفاتك. خلونا نسوي التدريب هذا مع بعض. جيبوا ورقة وقسموها قسمين. قسم أكتبوا فيه كل الإيرادات اللي تجيكم بدقة عالية، سواء راتب، مكافأة منتظمة، إيجار عقار منتظم، هذه إيرادات اللي تجينا. في الجهة الأخرى اكتبوا كل المصروفات بنفس الدقة، إيجار قاعدين تدفعوه، مصاريف مدرسة، كمية المبلغ اللي يروح للغذاء، أيا كانت المصروفات. حتلاحظوا في التدريب هذا حاجة غريبة ومضطردة وفي كل المجتمعات، أن إدراكهم عالي جدا ودقيق فيما يتعلق بالإيرادات. يعرفوا أن راتبهم 2437 ريال ويمكن حتى ونص، لكن في الجزء الآخر المتعلق بالمصروفات يعرف البلوكات الكبيرة، والله في إيجار، في مصاريف مدرسة، طب والباقي فين راح؟ ما يدروا. في ثقوب كثيرة لكن ما هم مدركين لها. هي هذه اللي بتخلي المال يذهب وما يتجمع في الإناء. خذوها مني، اليوم اللي يجي وأنت مدرك بدقة إيراداتك ومدرك بنفس الدقة مصروفاتك، هذا أول يوم في الطريق السريع نحو الاستقلال المالي. قبل كذا أنت ما حتعرف قد إيش من الماء يكفيك، لأنك أنت ما أنت عارف قد إيش من الثقوب موجودة عندك. طبعا احنا هنا ما نتكلم عن محتوى المصروفات، هل هي مصروفات في مكانها الصحيح أو لا، هل في تبذير وإسراف أو لا. احنا نتكلم عن الشكل فقط، انك عارف فين بتصرف أموالك ومن فين بتجيب هذه الأموال. في هذه المرحلة هو هذا الشيء اللي نبغاه، ونلقاكم ونحن جميعا أكثر وعيا ومالا.